تخيلوا معايا اسلامي كتجلس دير معاه حوار وكيقول لك المراة في الخدمة ما وضعية ما مزياناش، خصها ترجع للدار. هذا صافي راه ضرب راسو بالتصرفيقه، ما محتاجش كاع حتى تجاوبو، لانه هو براسو غتلقى مراتو خدامه. وراك شفتو كيفاش حزب العدالة والتنمية عمر البرلمان بالنساء وعمر به الوزارات وكذا، وكلهم كيتخلصوا مزيان وكلهم دايرين الكاتكات هاد النساء. علاش؟ لانهم خدموا. ولكن ملي تسول اي واحد فيهم يقول لك لا، المراة البلاصة ديالها هي الدار. بمعنى كيتكلموا ضد الواقع، ضد مصلحتهم، ضد داكشي اللي بغاو، ضد داكشي اللي كيديروا، ضد التاريخ، ضد كل شيء. ولهذا كيحسوا بالهشاشه، ومن لهنا كيجي التوتر. لما كتناظر واحد اسلامي كتحس به متوتر، وفجاة كيدير كيتوجه للشخص ديالك، كيخلي القضايا باش يتهزم. هذيك هذه عادة عندهم كاملين. فاذا السبب الرئيسي ديال هذيك الحملات هو الضعف ماشي القوة، لان كون كانت القوة ما غيحتاجوش الحملات. ما يمكنش لك دير حمله على واحد الشخص وانت في موقع قوة، ما كديرها الا لانك كتحس بالضعف. المناظرة مع واحد اسلامي ما كتبقاش في العموميات، لان الكلام في العموميات ما كيديرش مشكل، ولكن البت في التفاصيل والجزئيات يثير الشياطين. كيف كيقول المثل الفرنسي ان الشياطين يعني تكمن في التفاصيل. هذيك التفاصيل لما كنبتوا فيها فكيوقع واحد النوع من الاحتقان، واحد النوع من الغليان، لان الناس ما كيقبلوش هذوك الحقائق التفصيلية اللي كتعطيها.